13000 ريال، انا غنسمح في ديك 3000، 3200. الله يسامح فيها. الله يجازيك بخير، الله يرحم لك الوالدين. عطيني غير 10 صافي وخلاص. حيد 3400 ريال اللي حيد، الله يجازيك بخير. اليوم نهار جديد في تحدي نخلصوا الكريديات، نقلبوا على شي محل باش نشوفوا واش عنده شي ارملة او جوج ارملات نخلصوا لهم الكريديات ديالهم على حسب ال budget اللي عندنا. بعد ما وصلتنا واحد الامانة من عند واحد السيد، ان شاء الله هذه الامانة هذه غادي نوصلوها. الله يجازي اي واحد كيدير يديه في هذا الخير هذا. السلام عليكم، دقيقه، الله يرحم لك الوالدين. يا كدير شي كريديات الناس؟ عندي هنا مغربي. شي ارملة محتاجه. قلت الخير. شي وحدين، شي ارملة تكون لفن وصل فيها لفن. هادشي خير. هما دابا اللي كنسالهم في اليوم. سبحان الله العظيم، راه حتى ما غاديش يفهم الكتابة ديال المنحنى ديال لا هو عندنا الامانة ديال الناس خاصنا نوصلوها وصافي. 300 درهم هنا دابا. كاين 300 درهم. 300. زيد لي شي حاجة اخرى، شوف شي وحده كان عندنا شي حاجه. هاد كنا نشاهدوا تقريبا وصل فيهم تقريبا شي 300 درهم. نحاولوا نشوفوا شي حاجة اخرى ان شاء الله باش نفكوها ان شاء الله باذن الله. اغلبيتهم ميت لهم الراجل. ايه صافي، ما يخدي فين ما بقيتش كنصور في داكشي. انت عرفتي الظروف ديالهم، قدرتيهم صافي. ايوا كاين اللي كنقول له والو. بارك الاجر بدا السي عمر. دابا حنا 13000 ريال، انا غنسمح في ديك 3000، 3200. الله يسامح فيها. الله يجازيك بخير، الله يرحم لك الوالدين. سبحان الله العظيم، اول مول حانوت كيدير معنا بحال، سبحان الله العظيم. راكم جايين خدامين لله وصافي. الله يجازيك بخير السي عمر. 400 500 درهم، كان 13000 ريال، سمح لينا مول الحانوت في 13000 ريال واسميتو 13400 قول. 13400 ريال. اي 13، عطيني غير 10 صافي وخلاص. حيد 3400 ريال اللي حيد، الله يجازيك بخير، ربي يخلصك اودي السي عمر، الله يرحمك الوالدين، بارك الله فيك، الله يجازيك بخير، الله يرحم والديك، الله يرحم والديك، الله يعطيك. اوه سي عمر، الله يرحم لك الوالدين، الله يجازيك بخير. الحمد لله الاخوان، قدرنا اننا نفاجئوها على ثلاثة ديال الارملات، والله يجازي اي واحد كيدير يديه في هذا الخير.